وبركاته. اليوم غادي نكملوا على داكشي اللي بدينا concernant les services وغادي نشوفوا فريمون l'utilité ديال les services. En fait, si vous vous rappelez bien, واحد الوقيته كنا هضرنا على la communication ما بين les composants et on s'est dit que au moment فاش نبغيو نختاروا واحد l'équipe خاصنا نافيشيو الديتاي ديالها. Pour ce faire كنا une fois نكليكيو على هذا via output كنمشيو نعلموا هاد app team list عاوتاني via output كنمشيو نعلموا هاد app teams. عقلتو كنبقاو طالعين دونك بيسكو حنا طالعين output دونك output الأولى output الثانية après من هنا عاوتاني كندير واحد input. هنا ça fait beaucoup de travail en fait. Et du coup شنو l'idée هي أننا نجيو les services ونكومونيكيو بين هادو رابيدمون بلاصة ما نبقاو نطلعو هنا عاوتاني نطلعو هنا عاوتاني من هنا عاوتاني ننزلو لهنا نقدرو من هنا نجيو نعلمو هذا وننزلو فهمتي. هادشي اللي غادي نديرو و justement on va en profiter من la nature singleton ديال les services instance وحدة. عقلتو فاش كنا هذاك الكونتير وكنا كنبقاو نزيدو انكريمونطيو كنمشيو نزيدو في كومبوزون اخر وكيبقى يزيد كيبقى مثلا 1 2 3 كنمشيو كومبوزون اخر كتولي 4 5 6 كيكمل عليه لان سي لا ميم انستونس. اللي بغيتكم تردوا البال هنا اون فيت قبل ما سيليكسيوني ما كيبان والو جوستومون نقدروا ندير واحد القضيه à ce niveau دونك هنا فوالا هنا ندير واحد الالس نو سيليكت تيم وهنا ندير واحد ان جي template please select a team وهنا نديرو yes no selected team. شوف هنا هاي please select a team une fois كتسيليكسيوني كيمشي مزيان. دابا لا نمشيو لداك ايتم هنا هاد الايتم كاين واحد الاوتبوت وهنا كاين واحد الكول باك كنجي نحيدهم دونك هنايا غنحيدو هذا نحيدو هادي نحيدو هادو هاد شحال ديال الكود غادي نقصو هنا ما نحيدو والو مزيان. عاوتاني دابا فين حنا غنوصلو لهنا من هنا غنوصلو لهنا اجي لهنا نحيد داك الكول باك مزيان. هذا حتى هو فيه اوتبوت باش نطلعو الدون دونك نحيدو هون مزيان. دابا غادي نوصلو لهنا بيان سور نحيدو هادي حتى هي فوالا شوف هنا مثلا ونحيدو حتى هادي مزيان. اجيو دابا نسدو هادشي كامل واجي دابا الايتم هو فين كنسيليكسيونيو ياك هو فين كنديرو الكليك دونك مزيان. هنا غادي نجيو نانجيكتيو ديك بريفات تيم سيرفيس مزيان. هنا ونخليو هكا ونجيو لداك السيرفيس ديالنا غنديرو هنا selected team وغنديرو ليه new event. عقلتو هاد الايفنت ايميتر حنا عارفينو اون فا زعمايا بارطاجي واحد تيم اوكي اون كونسيون كو الداتا اللي غنبارطاجيو دو تيب تيم دونك هنا نجي وندير selected team emit ولا هنا نسميو team select احسن.
Donc une fois sélectionné, je vais imiter هاد team. Ok. مزيان. فين غنمشي نريكوبيريها؟ غنمشي نريكوبيريها à ce niveau. وهنا غنجي ندير implement on init نديرها نجي on init bien sûr هنا عاوتاني private team service فوالا. هنا نيكوتي this team point team selected point subscribe وأنا عارف غتجيني team de type team arrow function ونقولو لي شوف this selected team راه هي هادشي. نشوف هادشي واش خدام. دونك اون فوا نسيليكسيوني في هاديك ايتم فيا هاد السيرفيس غنصيفط الدوني هنا. دونك اون فوا نسيليكسيوني غنيميتي هنا في هذا ايتم وهنايا في هاد تيمز هنا كنيكوتي. اون فوا غادي نكون كليكيت تما غتجيني لانفورماسيون هنا. هانتوما لاحظوا لكم واحد كونسول. نشوف هادشي خدام. شتي كي كتعافيش لتحت هانت 3 4. اون فوا كنسيليكسيوني كتجيني لانفورماسيون pour vous montrer que c'est vraiment هذيك هي اللي مخليها خدامه وماشي شي حاجه دابا ما غاديش تبقى خدامه. لاحظتي؟ دونك فوالا كنتمنى تكون بانت لكم ليدي ديال لي سيرفيس وانهم سينغلوطون انك ils sont utilisés pour communiquer حتى هما ما بين لي كومبوزون. عندكم دي كيسيون نيزيتي با. الله يسخر لكم الله يوفق.